منين جاية؟ من العراق. يعني بالعراق لو مقيمة؟ لا، بابو ظبي، انا من ابو ظبي. زين، حلو انه نشوف العلم العراقي والعلم الاماراتي اثنينهم سوا. طبعا احنا يعني عينتين اليوم، العين اليمنى والعين اليسرى دي يلعبون. زين، ايش قد تتوقعين نتيجة المباراة؟ تعادل 1-1. يعني انت تتمنيها لو تتوقعيها؟ لا، اتوقعها واتمناها بعد. زين، ليش تتمنيها؟ لانه احب البلدين صراحة. زين، منو تتوقعين يسجل؟ ما اعرف اسماء اللواعيب. بعد من جاي؟ انا جاية ادعم البلد. يعني ولا لاعب تعرفين اسمائهم؟ لا، يعني بس اعرف ايمن حسين واحب الجولتشي هماتين خوش حباب. جلال حسن؟ جلال حسن، بس هذا ما راح يقول اكيد. بس ايمن ممكن يقول. او ايمن ممكن، اي، بس ما ادري حيلعب او لا. ان شاء الله بعد. ان شاء الله. المدرب احنا. ان شاء الله، اي المدرب، يا رب يفرحنا عاد المدرب. شنو الرسالة اللي توجهها للاعبين منتخب العراق؟ انتم لعبوا زين واحنا بظهركم، نحبكم، شما يكون النتيجة عادي. زين، اذا ايمن حسين سجل اوه. okay، اذا ايمن حسين اليوم سجل وفزتوا، فاز العراق يعني. طبعا الفرحة تصير، يعني فرحانين بالحالتين فرحانين. بس اقول لك هاي حلوة انه انت ما تعرفين اسم اي لاعب وجاي للملعب. هي العاد شو نسوي احنا؟ هيك النسوان، احنا طينا شعار مكياج مو مال طوبه. بالتوفيق لاعب. الله يخليك.